الكلام كومونس ابا بندوبلو تو خرجوا لافا قاس كي دايره في لافا الغيبار هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريستايل لا فاس لا كورا ولا كوبا. يا الدراري مرحبا بكم فيديو جديد في اكزرسيس ديال جافا. قبل ما نبداو دير اللايك وتابوناو وبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. في هذا الفيديو قال لينا écrire un programme Java permettant de calculer le nombre de caractères A dans un texte CC au clavier. يعني عطاونا مثلا شي تكست ونشوفو شحال من كاينه في هذاك اللتر ديال شحال هذيك شوفو شحال مره تكتب ليا لوتيزاتور اللي عنده الحق يكتب ليا هو، وحنايا غنقراو هذاك التكست ديالو ومن بعد غادي نشوفو شحال من هذا. يلا نبداو دابا. شنو غنحتاجو باش نبداو؟ خصنا في الاول نقراو هذاك لوتيزاتور. خصنا واحد السكانر. شنو غنديرو؟ غنكتبو السكانر ديالنا، غنكري واحد الاوبجي من السكانر. قبل ما نبداو خصنا امبورطيو هاد لا كلاس. غنديرو امبورت جافا utile سكانر. كنكريو اوبجي من هاد لا كلاس. خصنا نعيطو عليه في الاول. نجيو ونديرو سكانر ومن بعد نكريو اوبجي غنسميو input وغندير تساوي نديرو نيو ونديرو سكانر ونديرو سيستم ان. هذه الطريقه شرحتها قبل. ومن بعد شوفوا دابا الانبوت. دابا خصنا اليوتيزاتور يدخل لنا واحد تكست هو تيب بين تيب سترينغ. نديرو مثلا تكست نديرو input هذاك لوبجي اللي كرينا من لا كلاس، ومن بعد نستعملو next line. شنو next line؟ هي اللي كتقرا لينا لي اونطري من لوتيزاتور تيب سترينغ. دابا غنحاولو نجربو اننا داكشي واش خدام هداكين، واش القرايه مزيانه يقرا. ندير برينت لين تكست نديرو هذا. انا مثلا غنكتب شي حاجه، نكتب هلاو مثلا بونجور جافا. شي هو افيشال. المهم قرا علينا وشافو مزيان صافي. دابا دايزه دابا قراه دابا خصنا نعرفو لاطاي ديالو. خصنا نحسبو شحال فيه من حرف هاد لاشين دو كاركتر. اذا خصنا ندوزو من حرف نوصلو هاد اذا يدوز من حرف لحرف من هذاك الشين دو كاركتر باش نعرفو شحال فيه من حرف ديال احنا بغينا ماشي شحال من حرف في هذيك التكست، لا بغينا نعرفو شحال من حرف. اذا غنستعمل مثلا واحد الكونتور نسميو كونت هو اللي غادي يحسب لينا، حيت حنا بغينا نعرفو شحال نلقى يزيد ليا واحد في الكونت. اذا غنستعمل واحد لا بوكل فور انت، حيت هي اللي دوز ليا على لا بوكل باش دوز ليا على حرف من هذاك الشين دو كاركتر. من اذا من اي زيرو حتى لاي تكست لينكت، يعني من زيرو حتى لاطاي ديال التكست. باش نعرفو لاطاي ديال التكست كنعرفو بلا فونكسيون لينكت. ونديرو اي بليز نديرو مثلا دابا غنجربوها غندير برينت لين كاونت. يعني هذا شنو غدير ليا غتكتب لي شحال من حرف كاين في هاد غنديرو كاونت بليز ونشوفو نخرجو من لابوك ونديرو برينت لين لك الكاونت. نديرو كاونت وهنا يافيشي لي شحال من حرف. غنجربو نديرو مثلا سفيان عارف شحال فيها من حرف، فيها 8. هاي افيشي عليا 8 افيشي عليا. دابا حنا ما بغيناش حنايا هادي، حنا بغينا غير بغينا نعرفو بالضبط كيفاش تغوض هاد الطريقه. كاينه واحد لا فونكسيون سميتها شارك ات.
كتجبد لينا كنعطيو واحد الانديس وكتجبد لينا الحرف اللي كاين في هذاك الانديس، بحال واحد الطابلو كتقول لي جبد لي زيرو كتجبد لك شي حرف داكشي اللي كاين في الخانه زيرو. اذا انا مثلا غندير تكست ات زيرو. دابا شو غنجربوها زيرو. انا نكتب مثلا سفيان الحرف الاول في الزيرو شنو كاين؟ هو اس. اذا خصها تافيش ليا اس شي افيشات ليا اس. اذا زيرو كتساوي اس. اذا دابا نجربوها لداخله غنستعملو واحد لا كونديسيون اف، حيت هي قلنا ليه الا تلاقات معاه غنديرو اف الا تلاقات مع نزيد واحد في الكونطور واحد ندير تكست بوان شار ات. ممكن دابا مبقاش نكتب زيرو واحد جوج، لا ندير باي اي الا تبدا تزاد ليا حتى لحد تسالي حتى تسالي لاطاي ديال لا شين دو كار. قلت الا كانت كتساوي داك الحرف شا اس اكس شار ات. انا بغيت نقلب على الشا غندير تساوي الا كانت كتساوي ليا هذيك يعني الحرف. المهم في كاع الحروف غندير كاونت بليس غنبدا نزيد واحد في الكاونت. غتكون واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة غيدوز على 20 دو كاركتر كامل. الا لقى يزيد ليه واحد ويدوز عاوتاني للاخر وغادا حتى يحسب ليا في الاخر شحال من حرف اكي. في الاخر شنو غنحتاجو نافيشيو هذاك الكاونت. غنديرو برينت لين الكاونت. الكاونت في لو كان زيرو بدا تزاد على حسب شحال المره كاينه. انا عندي تجربه عاوتاني. سي نكتب سفيان شحال كاينه من افيد سفيان كاينه وحده شو افيش علينا داز عليهم كاملين نلقى واحد. نديرو مثلا هذيك السيستيم الاولى راه غير حيت كتكتب لي سفيان حيت كنت كندير داك السيستيم اوت برينت لين تكست افيش اللي جربنا فيه. دابا غندير شي حاجه مثلا ما كاينش فيها كلها شي درت خمسة الار قال لي كاينين خمسة الار. تقدر دير وحده ما فيها والو غيعرفيشي لك زير حيت الكاونت عطيتو في الاول زير هادي ما كاينش فيها كاع حصه. قال لي انا ما كاين حتى شي. يعني هادشي اللي كاين في هاد التمرين ديال اليوم. تمرين ساهل كما شفتوا بالاي استعملنا لا فونكسيون لينغيز ولا فونكسيون شارات هما اللي عاونونا في هاد التمرين. يعني خصك تفكر في لا فونكسيون والبو